كلش راقي، حلوة هديه لمن تحب المناسبات، الاعياد، غيرها، مغلفه وفد شي مرتب، وايضا هي الهدية مو بقيمتها ولكن بمعنويتها. اذا صارت هذه الورده للورود ب1000 دينار. وحيا الله متابعينا الكرام، لا تنسون مشاركة الفيديو. الى اللقاء. بالفستق وبالبندق وبالشكليت. شنو هاي ابو ياسر، بالفستق والبندق والشكليت؟ حلال مشاكل، شنو غير قهوه؟ جبنا لك قهوة الخليج، قهوة شوكليتيه، قهوة الخليج الشوكليتيه بالبندق وبالفندق، بالفستق، وايضا شنو بعد بيه؟ هذا شنو؟ بالشكليت. بالشكليت، وكله بيش؟ قل لي بيش، انت قل لي. ب1500 ابو ياسر. صدق؟ والله بلاش. يعني مو ب2.5؟ لا، ولا ب2.5. 500 دينار. ايش قد وزنه؟ 200 غرام ب1500، وتدللون على طيبة مول، وحياكم الله. ابو ياسر الذهب. او حبيبي، الله يساعدك فروسي. شلون؟ انت وين؟ انا محضر لك عصير. عصير؟ اي، ها طبعا، تشوف هذا الحامض من شركة هانا، هذا مو بس حامض ليمون. لا، هذا حتى عصير يصير. ممكن يصير عصير. انا احب العصير بالمناسبه، اسوي من المركز، يعني شكر بالعافية. يصير شيء كلش مرتب. بالعافية. طبعا اذا ما طلع الدرج وياي هذا طلع. سعر القطعة صغيرة 500 دينار والكبيرة ب 1000 دينار. هذا موجود حاليا بطيبه مول ديواني. العبوه الكبيرة اللي هسه جاي تنباع ب 2000 دينار واثنين الا ربع، لان صعد سعره. زين، صناعة فد شيء كلش مرتب، وطبعا صناعة اربيل الهانه. الصغير سويناه ب 500 دينار والكبير ب 1000 دينار. اذا حياكم الله مرة ثانية والف عافية. فروسي. ابو ياسر هاي الذهب. طاوه جدير. ها جدر. جدر. جدر بس مطوع. على شكل طاوه، اذا طاوه جدريه. تعرف بيش صارت؟ بيش؟ من 10,000 دينار الى بيش؟ بيش؟ فقط 5000 دينار. بس بخمسة؟ خمسة. تعال شوفي، شوفي هاي، هاي اشبه بالجدريه، نص جدر هاي. هاي بيش؟ هاي ابو ياسر هاي. هاي بيش تتصور؟ هاي حجم كبير، هاي نفس هذا الحجم. شوف شوف، يعني طاوه جدر تقعد بيها. تعرف بيش صارت؟ بيش؟ من 10,000 دينار الى ايش قد؟ صعد الدولار. بيش؟ ليش؟ 15؟ سويناه؟ لا. 5000. والله بلاش. لا مو صعد، لازم احنا ننزل. شاء الله. بالعكس يا طيبة أبو ياسر. مول دائما ايش ما يصعد الدولار احنا ننزل الدينار، وتدللون علينا، وهذا شعار طيبة مول. كما وقفت معكم طيبة مول الديوانيه في كل المواقف اللي دائما المواطن يصير بها التحدي، دائما تلقون طيبة مول واقف وياكم ويخفض بالاسعار. اذا نتمنى من عندكم تشاركون الفيديو وخلي يوصل صوتنا للجميع. اودعنا. حيا الله كل اصدقائنا ومتابعينا الكرام، راجع لكم هالمرة جاي وياي روله. روله هاي شنو؟ كلينس مال تنشيف للمطبخ، كلينس تنشيف للدهون، كلينس تنشيف لانواع الاطعمة حتى يعني تنشف من الدهن، حتى يحاول يقلل نسبه ما من ضرره بصحة الانسان. اذا هذا كلينس تنشيف من شركة ماما، زين، صناعة، اتصور صناعة في العراق، شيء جميل. زين، صناعة دهوك، تحياتنا لاهل دهوك. صار بسعر 1000 دينار. طبعا هذا هسه سعره اكثر من هذا الشيء، روله كبيره، حجم كبير، كلينس كبار، صار ب 1000 دينار. طيبة مال جاي تنباع ب 2000 دينار، احنا فقط 1000 دينار. اذا اتمنى تشاركون الفيديو، خلي يوصل كل اهلنا وناسنا، ونقول لهم حياكم الله منا كل هنا، وحيا الله من يانا. الله يعافيك. فارس، تعرف هاي الساعات بيش صارت؟ بيش ابو ياسر؟ هاي الساعات الجميلة الكلاسيكيه، في شيء تحفة، ساعات اللي هي ساعات الافلام وساعات غرف النوم، ساعات لي شوف الروعة، باع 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 الجمالية، ساعات زجاجيه طبقتين، في شيء مرتب. تعال منا، تعال فروسي، شوف هاي الساعات، تعال لا شوف هاي الساعات الجميلة. جيتك، ها. كلش روعه. تفضل هاك. تعرفوا بيش صارت؟ بيش؟ هاي ب 7000 دينار، بس مو عندنا. شو احنا نبيعها ب7؟ شنو ب7؟ احنا نبيعها ب7. إيه، شو؟ احنا صعد الدولار. إيه. تبقى ب7. يعني بيش صارت؟ ب2. شنو؟ ب 2000. ب 2000 دينار؟ اي، ب2. من ال7 ل 2000؟ ب 2000. هاي الساعات سويناها ب 2000 دينار، تعرف شنو معناها؟ شوف ساعة جلالة، لفظ الجلالة، يعني فد شيء مرتب، تعرف بيش صارت؟ ب 2000، تصدق انت ب 2000؟ من 7 الى 2000 يصير؟ لا. بس الطيبة مال يصير، دائما الاسعار عندنا بالتخفيض. هاي ساعات مطبخ ابو ياسر؟ هاي ساعات جميلة، هاي ساعات. هاي. هاي اوه، هاي فواكه. حيا الله كل متابعينا الكرام، اهلا وسهلا بكم مرة ثانية. اصدقائي، جايب لكم اشكال المعكرونه من شركة هنا التركية، وحتى الاسباكيتي، اسباكيتي هنا انواع مختلفة، سعر القطعة صار بربع دينار. هذا الاسباكيتي ابو ال 500 سويناه بربع، بدل ما تاخذه ب 500 دينار، وحتى المعكرونه بدل ما تاخذها ب 500 دينار خذها بربع. بدل ما تاخذ الوحدة ب 500، 2 ب 1000، اخذ 4 ب 1000 دينار، شكل 2 سباكيتي واثنين معكرونه وتتهنى بها بألف عافية، ويطيب امور. دائما الاسعار بالتخفيضات. الى اللقاء. حيا الله متابعينا الكرام، اهلا وسهلا بكم مرة ثانية اصدقائي من داخل طيبة مول الديوانيه. اليوم جايب لكم معجون بارما، المعجون اللي اثبت نجاحه واللي دائما احنا جبنا لكم اياه باحجام مختلفة وحتى كميات كبيره، لانه الناس حبته ودائما يسالون عنه. البارما ابو الكيلو صار بسعر 1000 دينار، والبارما كيلوين او خلينا نقول احنا ال 1600 صار بسعر 2500 دينار، 1500 دينار، يعني من 1000 الى 1000 ونص. الحجم ابو الكيلو المعروف عنها ام الكيلو ب1000 وام الكيلوين بسعر 1500 دينار. كل هذه التخفيضات فقط في طيبة.